ديك امتحان صعب من ارد وصفة حرب يخنقني جرحك علي توصل الحد البس اتفاوض ويا الهوى يلا اقدر اتنفس القاله واسمرشنت الغيظ بيهم صعد ما لك غرض بالحكي سومر ببالي بعد من كثر ما حملت حنطه اليتامى قبل بضلوع من حنيه يطلع بظهرك زرع من تمطر الدنيا الكلمات لشاعري هالمبدع ضياء المياحي انا وانتم ومبدع اخر الحبيب القريب الشاعر علي نجم مسبوقا بذكر محمد وآلي محمد الاخوة الحضور الحسين عليكم ورحمة الله وبركاته خير الاعمال الصلاة على محمد وآلي محمد ولكن صلاة تليق بمحمد وآلي محمد على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم عزرائيل بالطف كان موجود طبيعة الأمر هو اللي يقبض أرواح واشتدت الحومة وبرد عباس وزلم تلحق زلم طيحها ما طاح الحسين هنا صفن شي سوى عباس ولن عباس طاح بصوت والصاح خويا حسين يمكن تعب عزرائيل كلنا بمكانه وخله يرتاح عزرائيل اذا بشر الله واذا قال لك شردك عزرائيل بالطف كان موجود طبيعي الامر هو اللي يقبض ارواح واشتدت الحومة وبرز عباس وزلم تلحق زلم طيحها ما طاح الحسين هنا اصلا شي سوى عباس ولن عباس صاحب صوت والصاح خويا حسين يمكن تعب عزرائيل كلانا بمكانه وخله يرتاح عزرائيل اذهب بشر الله واذا قال لك شردك كله عباس كله الزلم كله مقطع الروس كله اليوم يمكن ما يضر راس كله خيولهم ما عدها رجلين كله طولهم بجذبين ينداس كله اعمى عباس وقالب الكون كله عيونه يم الخيم حراس كله رقاب ذيك الباس ابليس شفته اليوم بس بسيفة انباس وقل له بكل هذن وقل له فدنا ومثل عباس ابد ما نلقى عباس في الوالقه شنو موقفها الابن هيبي عقوب اقبال ام ما بقت لو صافة عين مرت يعقوب النبي هناك ايش تقول خالد شنو موقفها الابن هيبيع اخوه اقبال ام ما بقت لو صافة عين مرت يعقوب النبي هناك ايش تقول تباوع لولاتها بمنظر حزين ومن تخلص تمشوي وصف لغاب قل لحقك لو تغار من الحسين يما ما سميتك حسين انا خاف ماكب اخوانك ربع واحد حنين ويوسف فيه الدمعة ويذبح حسرة حيل يما شا ما صرت مثل امو البنين والعطش ما يستحي ودك باب الحسين ما شاف على قصته مغيم الماي ما شاف الفرات يصيح عباس تعال الحق علي راح اقضي بهداي ما شاف القمر باذن القمر صاح ظل انت بداله دريك وفاي ما شاف الشمس صاحت في حوراء اريد انقطع من حجابك فياي الحسين وصاد ظل يصيح يا حيف شنو بسوق الضماير ماك شراي وقع كل شعله راسه وراسه مرفوع وصاحب صوت بس لا يوقع الواي
شف عباس الايسر طاح على القاع وصاح على الحسين تكفي منايم الارض والحرب والفي والنباتات والغيم الاجا والراح والجاي الشمس والقمر كلها تصيح يا حسين كلنا بخدمتك نقلبها مولاي وصاح بصوت لا عباس موجود يركضهم على الصوبين حفاي 6 سنين عمره بيمنة السير صل على محمد وآل محمد العطش ما يستحي ودق باب الحسين ما شاف على قصته مغيم الماي ما شاف الفرات يصيح عباس تعال الحق علي راحك بهداي ما شاف القمر باذن القمر صاح ظل انت بدال ادريك وفاي ما شاف الشمس صاحت يا حوراء اريد انقطع من حجابك فياي الحسين وصوته ظل يصيح يا حيف شنب سوق الضماير ماكو شراي وقع كل شي على راسه وراسه مرفوع وصاحب صوت بس لا يوقع الواي شف عباس الايسر طاح على القاع وصاح على الحسين تكفي مناي الارض والحرب والفي والنباتات والغيم الاجا والراح والجاي الشمس والقمر كلها تصيح يا حسين كلنا بخدمتك نقلبها مولاي وصاحب صوت لا عباس موجود يركضهم على الصوبين حفاي 6 سنين عمره بيمنة السيف يوقف على الجرف ويكزبر الماي 6 سنين عمره وسيفه مسلوم الله اللي ذربي طابر منه جاي ويزيد وجيشه بينه وبينك امتار 6 سنين عمره بيمنة السيف يوقف على الجرف ويكزبر الماي 6 سنين عمره وسيفه مثلوم الله اللي دربي طابر منه جاي ومو مخيد مو مخيلتي القلم سواها هيج مو مخيلتي القلم سواها هيج القلم خط القصيدة بمشتها شكتب من الواقع يعاند نقام بس قلت شفن قطع قال لا